السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو رقم 11 في سلسلة l'ASP.NET. دابا مع ال partie ديال ال web service. اول حاجة نعطيو واحد التعريف اللي نقدروا نلمسوا به الدور ديال هذا ال web service. هذا ال web service اشنو ممكن نقولوا على الدور ديالو؟ بحال تيلعب واحد الشكل ديال واحد الوسيط تيكون تنقادوه حنا باش يلي لينا بين جوج تاع les plateformes. مثلا غادي يكون عندي ال SQL مثلا server اللي هي تتكون تابعه لمايكروسوفت، ويكون عندي مثلا نخدمو ب l'Android، Android اللي تابع للشركة ديال جوجل. هنا كيخدم ليا هو مثلا تيخدم ليا بال Java، وهنا l'SQL base de données. Alors بيناتهم الا جينا بغينا نديرو ليهم communication بيناتهم directement ما كاينش عندنا possibilité. هكاك باش جا الدور ديال ال web service، هو انه تيسمح لهاد ال data ديال l'SQL بانه يقادها ليا في واحد structure اللي تتمكن ليا l'Android بانه ي communiquer معاها. هو فاش كيصيفط la requête ديالو، ال web service بحال تنقولوا تيدير الترجمة ديالها، كيصيفط l'SQL. l'SQL تا هو فاش كيصيفط la réponse ديالو، ال web service تيعاود يترجمها حتى هي l'XML. الاكثرية هو تيخدم ب les fichiers XML، و les fichiers XML هما معروفين تقريبا بالنسبة لجميع les plateformes. هذا هو l'avantage ديالو. كيعاود عاوتاني تيصيفطها ليا l'Android، وهكا كتم واحد العملية بين جوج تاع les plateformes différentes. Bon، على بركة الله غادي نديرو دابا ال web service بالنسبة في C#، وغادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو فيه. Alors غادي نمشيو لهنا، غنكريي واحد الويب، ماشي هذا، هو هذا ال web. Alors كنمشيو كنختارو ال web service، نخليو مثلا نخليه سميتو web service 1، كنديرو ليه ajouter. Bon، عندنا هنا اول web service، يعني اول fonction عندنا هي hello world. يعني فاش غادي نخدمو حنا بهذا ال web service نعرفوه في ال programme ديالنا، غادي يطلع لينا فيه هاد hello world. متفقين؟ اول حاجة نديرو دابا l'intégration ديالو في واحد la page ASP، ونشوفو كيفاش غادي يطلع ليا هاد hello world فيه. وغادي من بعد منه نديرو حنا واحد ال web service بواحد ال fonction ديالنا حنا باش توضح لينا الفكرة مزيان. اول حاجة كنجي كنمشي كندير ajouter واحد ال référence، add. هنا كنجي تندير service reference، كنختار advanced، كنجي add web reference. من بعد منه كنشوفو كنختارو web service in this solution، يعني web service عندي هنا existe في هذا ال projet هذا اللي حنا خدامين عليه. كن sélectionner، كيقلب ليا كيلقى هو ال service web 1. الا طلع لينا erreur كنسدو هذا الشيء هذا كامل، كنجيو لديبو ال build، تنديرو build solution باش تي vider ليا داكشي اللي كان عندي في ال cache بالنسبة لل programme. تنرجعو تنعاودو نفس الخدمه، service add web service reference web in this دي، كنديرو web service، غادي يطلع ليا hello، هي الاولى هي هذه hello world. تن sélectionner ها، كتطلع ليا add reference. حنا باش نزيدوه مثلا الا بغينا ن tester يو، فاش ن cliquer يو على هذه او تعطينا بانه هو كيحول لي هذاك ال données اللي كاينين عندي تيحولهم على شكل ديال XML. هكاك باش قلت لك بانه كيحول لي ال XML، وال XML معروف في la plupart ديال les plateformes. OK، هنا هذه عقلوا عليها localhost، تندير add reference، غادي تزاد لي واحد ال fichier هنا، ها هو سميتو web reference، سميتو localhost. دابا نزيدو واحد ال web form، web form هنا في ال web form نسميوها web service appel، يعني l'utilisation ديالو. ها هي add. احنا بغينا نديرو bouton كتعيط ليا عليه، غادي نديرو bouton. ها هي ajoutينا ال bouton. Alors دابا باش نعيطو على داك ال web service، يعني باش نخدمو به، deux clics، تنكتبو localhost point السمية ديال ال web service اللي عندنا، كنسميوه x مثلا، كنقولوا ليه new local web service 1، حيت هنا تنعطيو l'emplacement فين غادي يلقى ليا. ها هو عيط عليه. Alors تنديرو x point hello world، ياك نسميناه hello world. هنا هذه باش نعيطو ليها، ولكن حنا بغينا مثلا فاش نexécutيو هذا، فاش نcliquيو، يدير ليا l'affichage مثلا في واحد text box. OK، هادي text box 1، يعني نcliquي هنا يafficher ليا ال résultat ديالو هنا. Alors غادي نديرو text box 1 point text égal ليا هذيك ال x point text، هي ال type ديالها string. Alors دابا غادي نexécutيو اشنو سمينا web service هو هذا، ديرو l'exécution ديالو، نcliquيو، غادي يجيب ليا ال message اللي درنا hello world، ها هو جابها ليا هنا. OK، هنا متفقين. نجيو دابا شوية نavancيو الخدمة ديالنا، نديرو كيفاش ان واحد ال web service يجيب ليا مثلا طابلو ولا يجيب لي واحد data set من la base de données. اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لل web service ولا نديرو web service ثانيه.